حرامية كشي وشطافة اجراج اجراج، وما بتخافي الله. هو مبين عليك انت من شعراتك هدول المقصفين، مبين عليك، مبين عليك حرامية خشي. احترم حالك على فكرة. شو اعمل؟ احترم حالك. وين ببيعوا؟ بأي محل؟ احترام حالك. واخيرا واخيرا اخيرا واخيرا يا مراحب، يا اهلين وسهلين. اخيرا كمشتك. شوفي. شو شوفي؟ عامله حالك اجنبية، عامله حالك اوروبية، مالك دريانه، مالك دريانه بشيء. بس شو بدي؟ انت شعراتك هدول المصري 3 اسابيع، ايدك ايدك. 3 اسابيع الي، 3 اسابيع ناطرك على البلكون، من عند المنخل، من عند الشباك، من عند الطاقة، تمام؟ عم استناكي ما كنت اكمشك، ما كنت لاطيلك 3 اسابيع اللي لاطيلك. قلت لحالي اخر شيء لانزل اعمل كف بحث، حاجة داخلي على الشباك، لسه ما في غير مدرسي وبقعد، حاجة تخنت يعني. عامله حالك اجنبية، ما بتعرفي شو عم يصير؟ لا والله شوفي. بحارة ابو غاندي، ما عرفتي شو بيصير بحارة ابو غاندي؟ ما بتعرفي؟ لا والله شوفي. بربي بدينك باسلامك بضميرك. حاولت ايه شو؟ يا سراقة الغسيل يا حرامية. مين؟ مين؟ ما راح بس اقول لك مين، بس اللي حقول لك انه انا لقيت القبض عليك كمشة ليدي. ايدك. بنرجع بنحكي، بعدك اياها لثاني مرة. لقد قبضت عليك، لقد قبضت عليك كمش اليد وليس الاصبع. قبض شو؟ برجع بعيد كلامي. انت وحده حرامية خسير وشطفت دراج وما بتخافي الله. شو انا؟ حرامية خسير وشطفت اجراج اجراج وما بتخافي الله. ما بخاف الله. ايه. انت بتخاف الله شو؟ يعني انت ما بعرف لفيتي درتي لفيتي درتي، ما وفت معك الا تسرقي لي خسيلاتي. يعني شوفي تفرجي لك قميص الداخلي هيك لابس قميصي على حله انا، يعني لو على المقليه بس تركي لي قميص الداخلي، والله عيب عليكي يا عيب الشوم. بعدين من ما لا تقدري تسلبيه علي وعلى هذا. شو هذا؟ يعني اذا وقفتي، اذا وقفتي مثلا شو هذا؟ لك اسمعي شوي. لا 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 ايدي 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 عبود عبود. مين ليكي ما عصبت عليكي لسه. مين عبود كمان؟ ولي هدي شوي، طولي بالك بس روقي روقي. لك ايدي ايدي بس دقيقة ايدي، لك ايدي عم تنكسر ايدي. بس لقلك لك شيء، بس لقلك لك شيء، لا تقدري تسلبيها تفوتي لي بباب لخم. لك شو بدي اسلبها على شو؟ بس لا ها ها اي اعطيت الجوال ايدي. لا يا عملني سرقته بعد شوي. هو مبين عليك انت من شعراتك هدول المقصفين، مبين عليك، مبين عليك حرامية خسيس. انا لكان امي كل يوم تبهدلني تقول لي رايح كلسونك ورايح كيلونك ورايح قميصك، عم ضحكك لانه ما عم ضحكك لانه ما عم ضحكك على فكرة. ها ماشي؟ قيمي ايدك، كسري ايدك، كسري ايدك، ما بدي، كسري ايدك. احترم حالك على فكرة. شو اعمل؟ احترم حالك. وين ببيعوا؟ باي محل؟ احترام حالك. لك لك اقلب على الارض وحياة الله بيعمل لك مشكلة، فوق انك كمان حرامية وجاي تتقاوي علي. مين لك لا. طب بس لقلك لك شيء، بس لقلك لك شيء، طب بس لقلك لك شيء. تفضل. عدي شوي، عدي بس نتفاهم كلمتين بس. يعني انت يعني قامت وقفت يعني صارت اطول مني. ليكي حياة حياتي وشوف فؤاد ورندا على البرندة وتيتي على البسكليت. ايدك. لك طب انا طب ايدي لك. بس لقلك شغله، بس لقلك شغله. قلي كل شوي بتقلي بدك تقلي قلي. مو عيب عليك، لك انا اذا بدي فلتها لايدي يعني وبكسر لك ايدك اللي كنتي عم تسرقي فيه خسيلاتنا. خسيلاتنا. لك عم بنقرص، عم بنقرص. اسمع شوي. احمد احمد اطلع. احمد ما بتعرفي؟ لا والله. واغيا مين اغيا؟ اغيا تطلع. كمان هدول؟ ايه سارقتي لهم الكاميرات، سارقتي لهم، سارقه الانظار ولفتة القلب وما اهوى. ليكي ديري وشك لهنيك لهنيك. هي شو؟ هيك شبطتني لعنة فاطسي. ممكن اقول لك شيء؟ هلا انت مو حرامية خسيل. انا حرامي الكاميرات الخفية اللي ما بعرف اللي هذا يلي هو. يلي هو اللي هو اني انا عم بسلبها عليكي وسلبناها عليكم. هي اول شغله، ثاني شغله انا بعرض مقال بمعنى ضروب كاميرا خفيه على الفيسبوك. تمام؟ ابساكو. بيعرض الحلقة على الفيس. في مشكلة؟ لا عادي. اكيد؟ بس ما تسرق العالم مرة ثانية. ايه بس لا تسرقي لي خسيلاتي كمان انت. ما خلصت بعدك. بدي تعملي لي bye على الكاميرا هي.